السلام عليكم يا بنات، اخباركم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. النهارده ان شاء الله روتين يوم كامل يا بنات. اول حاجه هنعملها هنحش الحشيش من الغيط كده للطيور عشان ياكلوه. اول حاجه في الروتين بتاعنا النهارده، وبعد كده هنطبخ نعمل الغدا، وبعد كده هننضف بعد الغدا. هحش الحشيش دي يا بنات نبتة الرجلة بتحبها الطيور جدا وكويسة ليها وبتحبها، يعني بتبقى طرية عليها وبتحبها، والورد ليها فوائد كتيرة. زي ما ليها فوائد في الإنسان ليها برضه فوائد للطيور. وادي نبتة الرجل يا بنات بحشها كده بإيدي عشان الطيور، يعني الغيط جاء في البيت على طول يا بنات، مش بعيد خالص. هنفتح الباب هنلقى نفسينا جوا الغيط. حشيت يا بنات الحشيش بتاعي هو الطيور، وبعد كده هنروح هنشوف هنعمل الغدا بتاعنا ايه. وهذا الغدا بتاعنا يا بنات اللي احنا عملنا النهارده كان فراخ وكان حمام وكان محشي بدنجان ومحشي فلفل ومحشي ورق عنب وطبخ بامية صعيدي وبامية براني. ده الاكل يا بنات بتاعنا والغدا النهاردي اهو زي ما انتوا شايفين. وكمان كانت كفتة رز زي ما انتوا شايفين. كفتة الرز احنا عملناها برضه بطريقة سهلة كده، وانا واقفة في المطبخ قمت بالاكل بتاعي كله في ساعة كده، كنت مجهزة الاكل بتاعي وكان خلصان. حطيت الحمام بتاعي يا بنات والفراخ حطيت له كده معلقة سمنة وحطيته في الفرن كده عشان يتحمر. وادي يا بنات هنبتدي دلوقتي نعمل المحشي بتاعنا. ده بدنجان عرايس صغير يا بنات، بدنجان الاسود زي ما انتوا شايفين مقورة وغسلاه كويس. غسلته قبل ما اقور وغسلته بعد ما قورته. ده فلفل يا بنات هقطع الزرة بتاعته برضه وهحشيه. وده ورق عنب سلقته، قطفته من الشجرة وسلقته زي ما انتوا شايفين. ودي الكفتة اللي احنا هنعملها. عندي كان قطعة لحمة عليها حتة دهنة صغيرة، وفرمتهم كده في الكبة، وحوالي معلقتين من الرز وبصلة صغيرة وبهارات كفتة وبهارات لحمي وسنة بيكنج باودر برد صغيرة وحبة ملح. دي البهارات بتاعتي اللي انا هضيفها على الكفتة. هجيب الكبة يا بنات وهنزل بالبهارات، هنزل بالبهارات كده شوية شوية، وباللحمة وبالرز وبالبصلة كده حبة حبة، هقسمهم على مرتين في الكبة وافرمهم كده مع بعضيهم فرمة حلوة. معلقة من البصل ومعلقة من الكفتة ومعلقة من الرز وشوية بهارات كده انزل بيهم جوا الكبة وافرمهم، وارجع اكمل باقي الخليط بتاعي اخده تاني جوا الكبة وافرمه. هغطي الكبة دلوقتي وافرمهم يا بنات وارجع لكم تاني. بعد ما فرمت الكفتة بتاعتي دي يا بنات ورق العنب انا قطفته قبل ما اسلقه، يعني المقطع ده قبل ما انا اسلقه قبل ما افرم الكفتة. ده ورق العنب في الشجرة يا بنات برضه في نفس البيت. قطفت ورق العنب زي ما انتوا شايفين. الورقة الطرية اللي هي تبقى حلوة معاكي في اللف هي اللي تنقيها وهي تقط فيها من فوق كده وتقطعيها عشان ما تشتركش منك. وهنا يا بنات السليقة بتاعت الفراخ وبتاعت الحمام، حط لها حبة طماطم وحبة بصل وقرن فلفل وورق لورا وحبة هان. هذه السليقة يا بنات زي ما انتوا شايفين. حاطة السليقة انا على بوتاجاز تاني، بوتاجاز سطحي كده في الارض حطاه، وبشتغل برضه بعمل التقلية للمحشي دي زي ما انتوا شايفين. فرمت بصلة يا بنات قطعتها بالسكينة، وجبت عليها شوية توم برضه مقطعين بالسكينة وحطيتهم عليهم بعد ما دبلت البصلة عشان تبقى التقلية بتاعتي كده حلوة زي ما انا بعملها، بتبقى حلوة بالشكل دي. وادي يا بنات الكفتة، شايفين كمية الكفتة اللي احنا عملناها هي من قطعة لحمة وقطعة دهنة صغيرة.
ادي كمية حلوة هاي وجميلة جدا. اديني بعد ما فرمتها في الكبة بالايد شوية زيت كده واصبع الصوابع بتاعتي. حابة انت انا مش هعملها بطماطم، بتبقى حلوة بالتقلية او بالطماطم او بالطشة التخديعي، بتبقى حلوة كفتة الرز وبتنفش كده وبتبقى حلوة. بس انا هقدمها كده مقلية، هناكلها كده مقلية من غير طماطم. هصبحها كده بالشكل دي وهحطها في التلاجة كده تمسك نفسها شوية، يكون انا خلصت باقي الطبخ بتاعي. وادي التقلية يا بنات زي ما انتوا شايفين. بعد ما اتحمرت البصلة وحطيت عليها الطماطم المقطعة وبعد كده فرمتها في الخلاط. دي التقلية بتاعتني. وهنا جبت الرز بتاعي بعد ما غسلته وصفيته، وجبت حلة يا بنات اهو زي ما انتوا شايفين، وعليها كده معلقتين توم محترمين، عليهم كزبرة وكمون وشطة وملح، كله ده في التوم. هقلبهم كده وهنزل عليهم برضه بالتقلية بتاعتي. هخلي شوية من التقلية يا بنات عشان هطبخ منهم، اعمل منهم طبق بامية براني. وهنا عندي يا بنات ما لقيتش كزبرة طازة، دي كزبرة متفرزة في الفريزر اهو زي ما انتوا شايفين، برضه محتفظة بلونها ويعني جميلة، مش مزرقة ولا حاجة. دي بنات الكزبرة كده متجمدة، نزلتها كده على الرز وعلى التقلية وعلى التوم وهقلبهم كده كويس بايدي زي ما انتوا شايفين، تقليبة حلوة. قلبت الخليط بتاع المحشي يا بنات زي ما انتوا شايفين اهو، ونفس الحلة بتاعت التقلية هي اللي هحشي فيها المحشي بتاعي وهنسوي فيها المحشي بتاعي. دي الحلة بتاعت التقلية اللي انا تقليت فيه، هي برضه هرص فيها المحشي. هحشي الباذنجان بتاعي الاول، بس مش هحشي الباذنجانة كده للاخر عشان الرز بتاعي هينفش وهيستوي وممكن يخلي الباذنجان بتاعي يتفتح. اسيب حتة كده حوالي سنتي من فوق او سنتي ونص في الباذنجاني فاضي مفيهوش رز، يكون فاضي يا بنات مفيهوش رز. وهقلب الحلة كده على جنبي عشان ارص الباذنجان بتاعي وارص الفلفل بتاعي. وبرضو ورق العنب يا بنات هلفه وهسويه برضه معاهم في نفس الحلة. كده انا حشيت المحشي بتاعي يا بنات وحطيته على البوتاجاز كده يستوي وزدته من الشوربه. وهنا يا بنات طبخنا باميه خضرا، باميه صعيدي، طشنا لها كده وقطعناها بالشكل ده وحطيناها في السليقه واستوت. هنفركها بالمفراق. ودي التقليه اللي فاضت منينا من المحشي عملنا منيها براني. وهنا يا بنات الكفتة بعد ما طلعتها من التلاجة كده حوالي، سبتها في التلاجة كده حوالي 10 دقايق. وادي الكفتة بردك بقليها على البوتاجاز السطحي اللي في الارض زي ما انتوا شايفين. هي صوابع مش مفكوكة ولا حاجة. وكده الاكل بتاعنا جاهزين هاردي. ادي طبيخ البوران يا بنات، وادي المحشي بيتكلم عن نفسه جميل جدا، وورق العنب ليه ريحة حلوة وجميل ومزز وحلو. وادي طبيخ البامية الصعيدي، وادي الكفتي زي ما انتوا شايفينها يا بنات جميلة جدا. وده الفراخ بتاعتنا وده الحمام بعد ما حطيته في الفرن كده اتحمر، خد له تحميرة كده خفيفة. وادي هنا يا بنات دخلنا على المطبخ بعد الطبيخ زي ما انتوا شايفين، المطبخ يضرب يقلب من مواعين وأرضية والبوتاجاز وكله عايز يتغسل. اول حاجة هعملها غسل المواعين. هغسل المواعين يا بنات بحتة سلكة عادية، سلكة المواعين وشوية سايل، وهغسل المواعين بتاعتي كلها وبعد كده اروح على الرخامة وعلى البوتاجاز. وادي يا بنات نظفت المطبخ اهو كويس، وغسلت الارضية وغسلت الرخامة وغسلت البوتاجاز وكده انتهيت. وده الروتين يا بنات بتاعنا النهاردة زي ما انتوا شايفين.
ويا ريت يا بنات ما تنسنيش في الاشتراك واللايك في القناة.